السلام عليكم متتبعين القناة الأوفياء، كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وتكونوا إن شاء الله في صحة جيدة. اليوم غادي نوجد بريوش بلا كريم باتيسير والزبيب واللوز. غادي نحتاجو الفورص، سكر سنيدة، دانون طبيعي بنكهة الفاني، كذلك بيضة، خميرة ديال الحلوى، الفاني، زبدة والخل. غنحتاجو 3 المعالق ديال الخل باش كتجينا العجينه هشيشه ورطبه. غادي نحتاجو كذلك الزيت العاديه والملح. غادي نحتاجو كذلك الشوكولات غبره، كاكاو، اللوز مهرمش، الزبيب سبق لينا رقدناه في الماء مغلي باش ما كيجيناش وسط البريوش قاصح، وكذلك الخميره ديال العجين. غادي نديرو 2 ديال العجينات، غادي نديرو عجينه غنخليوها عاديه وعجينه غادي نديرو فيها الكاكاو باش غتجي اللون ديالها قهوي. غادي ندوزو دابا باش نعجنو العجين ديالنا ان شاء الله. هذه هي العجينه ديالنا بعد ما خمرات، كيتضاعف الحجم ديالها وكتجي على هذا الشكل. اعتذر لانني ما بينتش الطريقه، لان يعني تقريبا كلشي راه كيعرف يعجن. غادي نحتاجو شي اناء قابل يعني للسخونيه، اللي كيبقى شاد السخونيه غناخدو كسرونه تقريبا. غنديرو فيها كاس ديال الماء دافي، وغنديرو فيها الخميره ديالنا اللي كنعجنو بها ماشي خماره. كنضيفو عليها 2 المعالق السكر السنيده و3 المعالق ديال الفورص، وكنخلطوهم مزيان وكنخليوهم، كنغطيو عليهم، كنخليهم واحد المده ديال 10 حتى ل 15 دقيقه حتى كتولي لينا بحال الخميره البلديه هي اللي كنعجنوا بها العجينه ديالنا. كنفرقوا العجينه على نصف، وحده كنخليوها بيضه ووحده كنخليوها سائله، كنضيفوا عليها الشوكولاط غبره ديالنا، لان الا كانت مجموعه ما غاديش تجيكم العجينه بهذا الشكل، ما غاديش تنسجم الكاكاو مع باقي العناصر، يعني غادي تجيكم صعيبه بانكم تجمعوها. من الاحسن تضيفوا الكاكاو وهي مازال سائله، وكنجمعوا العجينه ديالنا. وما نساوش نضيفوا 3 المعالق ديال الخل، لانهم هما اللي كيعطيونا هذا القوام، وكتجي بهذا الشكل، كتجي زوينه وهشيشه. وانايا باش نختصر الوقت صايبت لا كريم باتيسير كتجي على هذا الشكل. دابا غادي ندوزو للطريقه باش غنصايبو هاد البريوش ديالنا بهذا الشكل. ما كنديروش دوائر صغيره، كنديرو دوائر كبيره، لاننا غادي نطلقوها بالمدلك، نسرحوها مزيان بالمدلك. غادي نديرو وحده بيضه وغنديرو فوقها وحده قهويه ووحده بيضه، وحده قهويه، وحده بيضه، وحده قهويه، حتى غادي نساليو. غادي تشوفوا معايا الطريقه. كنديرو على هذا الشكل، كنسرحوا الكويره الاولى كنديرو عليها الزبده والقليل من النشا، كنديرو الثانيه حتى هي كنديرو لها الزبده وقليل من النشا، وكنبقاو غاديين بهذه الطريقه حتى كنساليو الكويرات اللي عندنا. بعد ما سالينا التسريح ديال الكويرات ديالنا كيجيو على هذا الشكل. دابا غادي ندوزو لا كريم باتيسير. غادي نسرحوها بهذه الطريقه. كنتمنى تعجبكم الطريقه ديال هذا البريوش مختلف، مبقاوش دائما نديرو نفس الشيء، نبتكروا شي حاجه جديده وراه كيجي زوين. انا دائما كندور كنرجع للوليدات الصغار، لانهم هما اللي كيعجبهم هذا الشيء، وإلا عجبوا الوليدات الصغار اكيد انهم غادي يعجبوا حتى الكبار. كنتمنى تجربوها
وتخليو ليا الاراء ديالكم في لي كومونتير، كل واحد وكيفاش جاتو. دابا غادي نديرو الزبيب. كنأكد على ان الزبيب خاصو يترقد من قبل باش ما يبقاش قاصح، لان البريوش ديالنا دغيا كيطيب والزبيب راه كيبقى قاصح. كنبداو ندورو بهذا الشكل. كنستعملوا هذا الورق باش يجينا ساهل وحنا كندورو فيه. كنظن ان الفكره وصلت، يعني عرفتوا الطريقه كيفاش غادي ديروا ليها بحال السوشي. ندورو بهذه الطريقه. كنسدوهم مزيان، واخا غادي حنا هاد الجهه اللي محلوله هي اللي كتجي لتحت، وانما كنسدوهم مزيان غير باش ما تخرجش لينا ديك الكريمه ديالنا من الجناب. صافي، وكنديروا ليها بحال هكا. ودابا غادي ندوزو نقطعوهم. التقطاع ما غاديش نقطعو بالموس، غادي نحتاجو الخيط هو اللي غادي نقطعو به، حيتاش الموس غادي يتلف لينا غير الشكل ديالو. بهذه الطريقه غادي نقطعوهم، كتشوفوا معايا كيجي على هذا الشكل. غادي نبقاو غاديين وحنا كنقطعو في البريوش ديالنا. بعد ما قطعناهم بحال هكا كنضغطوا عليهم غير شويه ماشي بزاف، لكم الاختيار. انا زينت من فوقهم بشويه ديال اللوز وما تبقى خليته غير هكا عادي، نتوما والاختيار ديالكم. دابا غنمشي ندخلهم الفرن كيخمروا غير مده ديال 10 دقائق، ومن بعد كندخلهم الفرن. غنخليهم انا يستراحوا 10 دقائق ومن بعد غندخلهم مباشره للفرن. ودابا نديوها واحد شويه في الصحيحه ديالنا. غادي نديروا واحد الدواء اللي فعال وكيشافي باذن الله في اقل وقت، يعني في غضون 3 ايام ما كتبقاش فيكم العوارض ديال الزكام، وكتحيد الكحبه بشكل نهائي. كتعالج الكحبه بشكل يعني زوين بزاف. كنستعملوها للدراري الصغار الكبار، خصوصا الرجال اللي كيدخنوا. مزيانه كتنقي لهم الصدر ديالهم. كنحتاجو فيها كاس حب رشاد، وكنطحنوه مزيان حتى كنحصلوا على هاد الغبره بحال هكا، هاد المسحوق في هاد الشكل. كذلك كاس نفس القياس ديال حب رشاد كنحتاجو بحبه البركه اللي هي السانوج، حتى هي كتطحن مزيان. كنحتاجو 2 المعالق كبار ديال السكينجبير. الا درنا كاس ديال حب رشاد وديال حبه البركه كنحتاجو غير 2 المعالق ديال السكينجبير، لانها مجهده بزاف. واصلا هاد العوامل كاملين اللي مستعملين حنا هنا مجهدين بزاف، لانهم غنحتاجوهم باش يسخنوا لينا الصدر ديالنا ويعطي نتيجه زوينه ان شاء الله. وكنحتاجو العسل الحر، ما كنستعملو حتى شي عسل اخر، كنستعملو العسل الحر كيف ما كتشوفوا هو مازال بالشهده ديالو. يكون عسل منسم باي عشبه. انا استعملت هذا العسل اللي متواجد هنا في ايطاليا، استعملت العسل الحر المنسم بزعفران. هذا هو اللي لقيت يعني اللي عجبني زوين اللي كنستعمل، وهو اللي استعملت حاليا. دابا غادي ندوزو للطريقه كيفاش غادي نجمعوا هاد العناصر كاملين. دابا غادي نبداو نخلطوا في هاد العناصر ديالنا. غادي نسبقوا بحال هكا حبه البركه. انا درتها معكم كامله يعني مستعملاها البنات
حيتاش في هاد الوقيته د البرد راكم عارفين الدراري الصغار معرضين بزاف للزكام. حيتاش دابا سالات ليا قلت وانا غادي نديرها، اللهم المشاهدين حتى هما يستافدوا ونوريها ليهم في القناه والكل يجربها، لاننا محتاجين بحال هاد الحويجات بحال هكا يتبقاو مره يتلاحوا في اليوتيوب باش كلشي يستافد، واللي يعرف شي حاجه يوريها اللي ما عارفش. بسم الله. غادي نخلطو مزيان بهذا الشكل، نخلطو مزيان حتى كينسجموا العناصر مع بعض. بالنسبه للوليدات الصغار كنحتاجوا ليهم غير نص معلقه صغيره، الراس ديال المعلقه صغير، حيتاش راه سخون بزاف. قبل ما ينعسوا كنعطيوهم راس المعلقه صغير وهما في الفراش، وما ياكلوا من وراه حتى شي حاجه، ما يشربوا من وراه لا ما لا حتى شي حاجه. وبالنسبه للناس الكبار راهم ياخذوا معلقه صغيره كامله، يعني حنا الكبار حنا متعودين على شي حاجه حاره مره، يعني كيف ما كانت المهم غير تكون عندها فعاليه مزيانه وصافي. بحال هكا خديت هاد القرعه هذه، اي قرعه متواجده عندكم. هذه انا كانت عندي فيها الزيتون سالات ليا، درتها في الماء طيب تعقمت مزيان ونشفتها، وهي اللي غادي نستعمل فيها هاد الدواء ديالنا. كيبغي شويه الخاطر باش يتجمع مزيان. كيف ما كتعرفوا ان العسل يعني خاصو شويه الوقت باش يجمع شي مواد اللي كتكون مطحونه. هذا هو الشكل النهائي ديال البريوش، كيجي على هذا الشكل. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من لايك، واللي ما مشتركش في القناه يدعم الاشتراك ديالو. وكنتمنى التوفيق لجميع القنوات المبتدئات. وعلى ذكر نسيت انني نوريكم، هذا هو الدواء ديالنا اللي صايبنا، كيجي على هذا الشكل. كنتمنى تجربوه لانه زوين بزاف، وكنشكر الجميع اللي كيخليو لي كومونتيرات زوينين. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.